المستثمرين ما بيشوفوا الأرقام مثل ما بيشوفها المحاسبين. الرقم بالقوائم المالية ما له مجرد بيانات، هو قصة وبتكشف فرص استثمار أو مخاطر مخفية. اليوم حنفك شفرة قائمة الدخل والميزانية العمومية من منظور المستثمر الذكي، ونكتشف سوا كيف بتكشف الأرقام عن القوة الحقيقية للشركة وشو فرص النمو. ما لنا حنغرق بالنظريات المحاسبية أو المصطلحات، التركيز حيكون على المؤشرات العملية اللي بتهمك أنت كمستثمر. كيف تميز الشركة القوية من الضعيفة؟ شو هي إشارات المخاطر قبل ما تخسر أموالك؟ وإمتى تقول هالشركة بتستحق الاستثمار فيها؟ يا مرحبا فيكم بعقلية المدير المالي The CFO Mindset، معي ندى نصري، حيث يتحول التحليل المالي لسلاح استثماري بيساعدك على قراءة الشركات واتخاذ قرارات ذكية وبناء ثروة بثقة. نبدأ من الأساس. قائمة الدخل، الورقة بتفرجينا كيف الشركة عملت مصاريها بالماضي، أرباحها، خسائرها، وإجمالا شو رجعت للمستثمرين خلال فترة معينة. ولكن الحلو بالموضوع إنه ما منوقف عند رقم صافي الربح وبس، التحليل بيتوزع على 3 زوايا. أول زاوية اللي هي الأكاونتينج، طيب محاسبة. هون بنسأل هل الأرباح المعروضة فعلا واقعية وصحيحة للماضي؟ ثاني زاوية اللي هي الأعمال، هون بنسأل أو بنشوف شو عم بتخبرنا هالأرقام عن مستقبل الشركة ونموها. أما ثالث زاوية اللي هي الاستثمار، واللي بناء على هالمؤشرات بنعرف قديش سعر السهم معقول أو مبالغ فيه. طيب ليش مهمة هالإنكم ستيتمنت؟ لأنه تقارير الشركات مو دائما بتعكس الحقيقة كاملة، أحيانا بتلمع الأرقام بطريقة بتضل المستثمر العادي يلي مو شايف الصورة صحيحة. من هون بيجي دورنا كمستثمرين أذكياء نقرأ ما بين السطور ونكشف وين الأرقام بتكون مضخمة أو مضللة. تخيل معي إنه عندي 3 يوتيوبرز A و B و C، كل واحد عنده شركة صغيرة وكلهم بيحققوا نفس الإيراد $500 من الإعلانات. كل شركة عندها 100 سهم. أول شيء اشتروه هو الكمبيوتر. كل شركة أو كل يوتيوبر راح اشترى كمبيوتر، تمام؟ وخلينا نعتبره هذا الاستثمار الأول. اليوتيوبر A اشترى كمبيوتر ب $2500. B و C كل واحد منهم اشترى كمبيوتر ب $1250. طيب لما نحن بنشتري عادة أصل شو بنساوي؟ بنساوي له depreciation، استهلاك. طيب اليوتيوبر A قرر يوزع تكلفة الكمبيوتر على 5 سنين، واليوتيوبر B نفس الشيء، ولكن C قرر يخصم التكلفة كاملة بسنة واحدة. سنتين من التشغيل. خلينا نشوف شو ظهر بالأرباح. A إيراداته كان 500، مصروف الاستهلاك 500، الربح بالتالي صفر، يعني على الورق الشركة ما عم تحقق ربح. لليوتيوبر B إيراداته كمان أيضا 500، مصروف استهلاكه كان 250. ليش؟ لأنه جهازه أرخص من A، بالتالي الربح قديش؟ 250. ربحية السهم هون شو بدها تكون؟ 250 تقسيم 100 بيطلع الجواب 2.50 لكل سهم. أما بالنسبة لسي، السنة الأولى كتب الكمبيوتر كامل فكان عنده خسارة كبيرة. أما بالنسبة للسنة الثانية ما عنده أي استهلاك. ليش؟ لأنه خلص كتب التكلفة. إيراداته 500، مصروف استهلاكه بالتالي صفر بالسنة الثانية، الربح 500. ربحية السهم 500 تقسيم 100 بيطلع جواب 5. طيب يا ترى كيف بفكر المستثمر اللي هلأ عم يبلش بالاستثمار، يعني المبتدئ؟ بالنسبة لإيه شو بيطلع بيشوف؟ ما عنده أرباح، سهمه رخيص $2 مثلا. يعني بي بيقول عنده ربح 2.5 للسهم، إذا ضربناها ب10 يعني مضاعف الأرباح البي إي بيطلع للسهم قديش؟ $25. إذا رحنا شفنا سي شو بنقول؟ بيقول عنده ربح $5 للسهم، إذا ضربناه بنفس المضاعف اللي هو 10 شو بيطلع؟ $50 للسهم. ولكن الحقيقة مختلفة تماما. المستثمر الذكي بيشوف أبعد من هالأرباح المعلنة. A لسه عنده كمبيوتر بقيمة $2500 كأصل. C جهازه فعليا ما عاد يسوى 1250، صار عم يسوى 750. يعني من ناحية الأصول الأسيتس A أقوى من C، فمن غير المنطقي تدفع 50 ضعف أرباح لشركة C عندها نفس النشاط ونفس الإيراد، بل حتى أقل أصول. المغزى الأرباح المعلنة ممكن تكون مضللة لأنه بتتأثر بالمعالجات المحاسبية. A و B و C عندهم نفس الإيراد بالضبط، لكن بسبب اختلاف تسجيل الاستهلاك الأرقام عم تعطي صورة مختلفة تماما. المستثمر الذكي
ما بيتعلق بسطر صافي الأرباح فقط، لازم يرجع يعدل ويشوف الصورة كاملة، الإيرادات، الأصول، وطريقة تسجيل التكاليف. الآن خليني أخبركن على 6 طرق الشركات بتضلل فيها أرباحها. لما منحاول تحديد الأرباح الحقيقية للشركة بالماضي، الهدف الأساسي هو نفهم قدرة الشركة على تحقيق الأرباح الإيرنينج باور. بمعنى تاني، نحن ما بنبحث على رقم محاسبي، ولكن نبحث على القوة التشغيلية الحقيقية للأعمال، يعني على المحلل يعرف حتى بعد القيام بالتعديلات الممكنة كافة ما حيقدر يحصل غير على نسخة أقرب للواقع، ولكن هي ليست حقيقة كاملة. تصحيح قائمة الدخل بيتم بأسلوب ما يعرف بالطريق السلبي، يزيل ما هو خطأ أو مضلل، وعندها تقترب من شيء صحيح أو على الأقل شبه صحيح. خليني الآن استعرض لكم الست طرق الشائعة اللي بتستخدمها الشركات حتى تضلل المستثمرين بأرباحها. أحيانا تسجل الأصول على مدى أقصر من العمر الافتراضي، مثل ما عمل يوتيوبر سي بالمثال السابق، وهذا خلى الأرباح بالسنوات التالية تبين أكبر مما هي عليه. ثانيا في عنا إبطاء الاستهلاك، يعني أحيانا بيكون الاستهلاك بطيء جدا. لو استخدم اليوتيوبر A استهلاك خطي ل10 سنين بدل 5 سنين، هون بتبين الأرباح شو أكبر بمقدار $250، صح؟ بينما القوة الحقيقية للأرباح ما تغيرت، وما كان في استحقاق للشركة أعلى بسبب طريقة محاسبية مختلفة، صح؟ ثالث شي بدي أخبركن عليه هو نقل المصاريف للميزانية بدل قائمة الدخل. كيف يعني هذا الكلام؟ بعض الشركات بتقوم برسم التكاليف التشغيلية العادية، يعني بتنقلها للميزانية، تعتبرها أصول طويلة الأجل، وهذا الشي بيزيد أرباح قائمة الدخل. مثال على هذا الحكي، إذا كان عند اليوتيوبر محتوى بيقدر يستخدمه لسنوات عديدة، يا ترى هل تحسب مصاريف إنتاج الفيديو كمصاريف تشغيلية أم مصاريف رأسمالية؟ رابعا، تظاهر بأن كل شيء استثنائي. شو يعني هذا الكلام؟ يعني عادة تزال المصاريف الاستثنائية عند حساب القدرة الحقيقية على الربح للشركة، وهذا الشيء بيزيد الأرقام. لكن بعض الشركات بتكون ماكرة، بتصنف مصاريف عادية كأنه هي مصاريف استثنائية حتى تظهر أرباح أكبر. تسجيل إيرادات مبكرا، شو يعني هذا الكلام؟ حتى لو لم تنفذ كل الخدمات بالعقد، ممكن تسجل جميع الإيرادات بالفترة الحالية. مثال، إذا كان اليوتيوبر عم يشتغل على سلسلة جديدة وبيتقاضى المال لما تكتمل، تمام؟ هون بيسجل كامل الإيرادات قبل انتهاء من كامل العمل. نقل المصاريف الحالية للسنة القادمة أو بعدها، يعني أقصى درجات التضليل تحدث إذا سجلت الشركة أرباحها مبكرا بتأخر مصاريفها. مثال، يوتيوبر راح أنشأ موقع وتعاقد مع مبرمج للتحديثات المستمرة، هون ممكن ما يسجل المصاريف الحالية في قائمة الدخل بحجة إنه الخدمات المستقبلية ما زالت قائمة. إذا كنت مالك متأكد، قارن دائما مع المنافسين بنفس الصناعة. الخلاصة، إذا واجهت أي شك قارن دائما مع شركات أخرى بنفس القطاع، وتذكر قاعدة جوهرية: تحليل الأوراق المالية نشاط عملي للغاية، لا ينبغي يهدر الوقت في أمور لا تؤثر فعليا على الحكم النهائي. جاوبنا جزئيا على السؤال الأول اللي هو شو هي الأرباح الحقيقية للماضي. طيب الآن بدي انتقل للسؤال الثاني، شو بتشير الأرباح هي للمستقبل؟ خلينا ناخذ مثالين افتراضيين لسجلات الأرباح، يا ترى أيهما بتعتقد هو دليل أفضل للمستقبل؟ في عنا خيارين، كومباني A وكومباني B. من الواضح من خلال الرسمة هي إنه الكومباني A هي الأفضل، صح؟ مثل ما حكينا المستقبل ما بيحترم الماضي، وهي النقطة لساتها صحيحة، ولكن الأرباح بتعطي رف إنديكيشن وتقدر تثق فيها أكثر إذا كان سجل الأرباح طويل وتم استخدام متوسط اللي هو الافريج. 8، شمل دورات السوق بالكامل for market cycles. أيضا إذا كانت الشركة مستقرة business is stable. طيب بدي أسألك سؤال للتفكير، كيف تتوقع إنه أرباح الشركتين ممكن تتطور خلال 5 سنين الجايين؟ ممكن يكون مغري إنه بس ترسم ترند الأرباح الماضية على المستقبل. وفقا لكبار المستثمرين لازم تكون حذر جدا، القيمة الاستثمارية مرتبطة فقط ب demonstrated performance. المنافسة، التنظيم، وقانون العائد التناقصي كلهم أعداء للتوسع الغير محدود، وعناصر معاكسة أحيانا
ممكن تحد من الانحدار المستمر. يعني باختصار ما في أرباح خارقة أو خسائر دائمة، كل شيء بيتغير مع الوقت. تيك أواي نمبر 4، تحليل الميزانية العمومية. هاي القائمة المالية اللي وصلنا لها كبار المستثمرين بيعتمدوا عليها. يعني ليش نركز بس على الأرباح بقائمة الدخل وهي طبيعتها متقلبة وسهل التلاعب فيها بالمحاسبة؟ إذا فينا نستخدم اختبار أقوى وأوضح. تذكر النقطة الأولى، أكيد بتفضل تشتري شركة عندها أصول حقيقية وملموسة بدل ما تعتمد بس على الأرباح. ليش؟ لأنه ببساطة إذا توقفت الشركة فجأة على الأقل عندها أصول ممكن تبيعها وتسترجع جزء من استثمارك، وهون بيكون عندك حماية من الخسارة الكاملة اللي هي limiting downside risk. طيب شو الهدف الأساسي من تحليل الميزانية العمومية؟ الهدف الأساسي هو كشف الشركات الضعيفة. يعني بتشوف إذا في مشاكل سيولة من خلال current ratio، ولازم يكون عادة أكبر من 2. كمان بتشوف قدرة الشركة على دفع الفوائد من خلال interest ratio. كمان بتراجع مستويات الديون debt levels. يا ترى هل الشركة غرقانة بالديون ولا ممكن ما عم تستفيد من التمويل؟ أيضا تدفق المخزون inventory. كمان بتشوف كيف عم يتغير عبر الزمن لتعرف إذا كانت المبيعات واقفة ولا عم تتحسن. المهم هون إنك ما تستهين بالميزانية العمومية. صحيح الأصول والالتزامات ما بيشدوا النظر مثل الأرباح والمبيعات، ولكن المستثمر الذكي هي بنفس الأهمية. خلينا نرجع لمثال اليوتيوبرز الثلاث. جاهلوا أجهزة الكمبيوتر وفكروا فقط إنه عم يحققوا $500 أرباح سنوية. الشركة A ممولة بالكامل من الأسهم، الشركة B ممولة من مزيج من الأسهم العادية و$2000 بسندات بفائدة 5%. تمام. الشركة C ممولة من الأسهم العادية و$6000 سندات وكمان فائدة 5%. الآن بعد ما نخصم مصروفات الفوائد من الإيرادات نحصل على الأرباح السنوية لكل شركة. إذا افترضنا أنه الأسهم العادية بيتم تقييمها بمضاعف أرباح 10، يعني ال PE، نحصل هون على قيمة الأسهم الإجمالية لكل شركة. بعدين بنضيف قيمة السندات حتى نوصل للتقييم الكلي للشركة، وهون تظهر المفاجأة. القيمة الإجمالية للشركة B أعلى بمقدار 1000 من القيمة A، والقيمة الإجمالية للشركة C أعلى بمقدار قد ايه؟ 3000، يعني 60% من ايه؟ سؤال هون، كيف يمكن للشركات عندها نفس القدرة على تحقيق الأرباح إنه تقيم بشكل مختلف تماما؟ يا ترى هذا منطقي؟ لحتى نجاوب على هذا السؤال لازم نفهم، هل من المنطقي أصلا إنه نقيم الأسهم العادية بمضاعف 10 ونعتبر السندات بالقيمة الإسمية بكل حالة؟ بحالة الشركة B ما في سبب يخلينا نعتقد إنه السندات ممكن تكون أقل من القيمة الإسمية. الشركات بتحقق أرباح بتعادل 5 أضعاف مصروفات الفوائد، وهذا بيعطي هامش أمان ممتاز. صح إنه مساهمي بي هون بيكونوا معرضين أكثر لانخفاض الإيرادات مقارنة بمساهمي A، لكن عندهم التزام فوائد ثابت. بالمقابل عندهم ميزة الرفع المالي leverage، يعني إذا ارتفعت الإيرادات أرباحهم ترتفع بنسبة أكبر مقارنة بمساهمين A. ممكن هذا يبين متناقض، لكن لازم نتقبل النتيجة. قيمة الشركة B بتساوي 6000، يعني أعلى ب20% من A فقط بسبب هيكل رأس المال. وهون نتذكر المستثمرين وقت قالوا كقاعدة عامة هيكل رأس المال الأمثل للمؤسسة هو اللي بيضمن أوراق مالية ذات أولوية senior securities بقدر ما يمكن إصدارها وشرائها بأمان للاستثمار. الآن خلينا نحكي عن الشركة سي. هون الوضع مختلف تماما. سندات الشركة سي مغطاية بالأرباح بمقدار 1.66 ضعف فقط من مصروف الفوائد، وهذا ماله آمن. عادة كبار المستثمرين نفسهم بيقولوا لازم نوضع حد أدنى للشركات الصناعية عند 3 مرات، يعني إضافة أرباح الأسهم العادية بسي أكثر عرضة للتقلبات بسبب الرفع المالي العالي، يعني تغيير صغير بالإيرادات بينعكس بشكل كبير بنسبة مئوية على أرباح المساهمين. هذه المخاطرة ممكن تبعد المستثمرين المحافظين طلب على السهم، وبالتالي بتقلل من سعره ومضاعف أرباحه. كرمال هالشي من غير الواقعي إنه نقول إنه قيمة الشركة سي حتوصل ل 8000، على العكس تماما ممكن تكون قيمتها أقل حتى من قيمة الشركة A. الخلاصة تصنيف هيكل رأس المال: A محافظ جدا اللي هو over conservative، B
ملائم أو مناسب appropriate أو مضارب speculative. بالنهاية فهم هيكل رأس المال ما له مجرد تمرين محاسبي، هو أداة استراتيجية حتى تفهم كيف بينعكس التمويل على قيمة الشركة ومخاطرها. ممكن تبدو شركتان متطابقتان بالأرباح التشغيلية، لكن اختلاف طريقة تمويلهم بين ديون وأسهم هون ممكن يقلب التقييم رأسا على عقب. الفكرة الجوهرية أنه الديون ما لها دائما سلبية، ولكن يمكن أن تكون وسيلة لتعزيز عوائد المساهمين إذا استخدمت بحذر، تماما مثل حالة الشركة B. أما المبالغة بالاعتماد على الديون مثل الشركة C هي سلاح ذو حدين، ممكن يرفع الأرباح لحظة، لكن ممكن يزيد هشاشة الشركة على المدى الطويل ويخيف المستثمرين المحافظين. وهون بنرجع كبار المستثمرين قالوا أفضل هيكل رأس مالي هو اللي بيوازن بين الأمان والعائد وبيستفيد من الديون بقدر ما يمكن للشركة أن تتحمله بأمان. بالتالي لما منشوف الميزانية العمومية ما منشوفها كجدول أرقام فقط، هي خريطة استراتيجية تكشف عن شخصية الشركة. يا ترى هل هي محافظة، مناسبة، مضاربة؟ هاي الإجابة بتصنع كل الفارق في القرارات الاستثمارية. لهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. تذكر دائما أنه قراءة القوائم المالية ما لها بس أرقام، هي فن وذكاء، وهي المفتاح لتعرف إذا الشركة فعلا قوية أو مجرد وهم على الورق.